here on this special day. Our hearts are full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. Last forever, let's raise our hands and make dua like the prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma. قد زوجتك بنتي البالغ البكر البالغ البكر تميها مرا صوتك الفيد عبد الباري على كتاب الله على كتاب الله وسنة رسوله وعلى ما اتفقنا عليه وعلى ما اتفقنا عليه المهر المهر وأقدمه ومؤجله وأقدمه ومؤجله لقد قبل الزواج من بنتك البالغ مفيد عبد الباري البالغ البالغ البكر البكر على كتاب الله على كتاب الله وسنة رسوله وعلى ما اتفقنا عليه وعلى ما اتفقنا عليه مهر من مهر معجله ومؤجله معجله ومؤجله الفاتحة. Like the prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي قال في كتابه ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. نحن اليوم أيها الأكارم في هذا الحفل الطيب المبارك، حفل زواج حسن موسى محمود زورب على مرام مفيد قاسم عبد الباري على سنة الله تعالى، على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والنبي عليه الصلاة والسلام أوصى الشباب بالزواج حيث قال: كما قلت يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وهي سنة أيها الكرام مؤكدة عن النبي عليه الصلاة والسلام، فقد جاء ثلاث نفر إلى بيوت النبي عليه الصلاة والسلام فسألوا عن عبادته، فقال أحد الثلاثة: أما أنا فلا أتزوج النساء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الذين قالوا كذا وكذا؟ قال: مما قال صلى الله عليه وسلم، وأما أنا فأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. فهذه أيها الكرام من كلام النبي صلى الله عليه وسلم: من قال تزوج الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. بارك الله على العريسين وبارك عليهما وجمع بينهما. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. أدم حبهما، الله صلي وسلم على رسول